السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ اسمحوا لي على الغيبه، غبت عليكم شويه. كنتسنى غير توصلني هاد البرا هادي، وصلتني من علي اكسبريس ديال البرا الشرقية. انا نوريها لكم. ها هي، هذه هي البرا كيخدموا بها طابلوات ويخدموا بها الطبعات في الحوايج، يطبعوا فيها اي حاجة غديرها بها. هذه راه فيها 3 الريوس. ها هي، انا نجبدها لكم تشوفوها. ها هي البرا، هي هذه فيها الدرجات. الا بغيتي واحد، بغيتي 3، بغيتي المهم بغيتي ترقي الغرزات، ولا بغيتي ها هي كاع الكبيرة كاع ديال الصوف. ها هي كتشوفوا، ومعاها هاد الجوجات، هذه الموين وهذه الرقيقة ديالها. ها هذه زوينة البنات، كتسهل الخدمة. وهذه يا البنات هاد السلك هذا كتلاحظوه، ها هو راه كنجبدو به الخيط، كنديروه من هاد البلاصة هادي، هاد العين هادي اللي كتبان لكم من هنايا، كنجبدو به الخيط. ها هي، هذه هي البرا الشرقية.